السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. فيديو النهاردة هنتكلم عن مشكلة بتقابل ناس كتير وما بتبقاش عارفة ايه الحل بتاعها وبتوقف الغسالة الاوتوماتيك. طب ايه هي المشكلة اللي هنتكلم عليها في فيديو النهاردة؟ ان الغسالة دي بتشفط الملابس تحت الحلة. الغسالات الاوتوماتيك المشكلة بتاعتها ما هي بتشفط الملابس تحت الحلة، وفي ناس كتير ما بتبقاش عارفة ازاي تطلع الملابس اللي تحت الحلة. طبعا ما بتكونش مشفوطة في الفلتر، لا ده بتكون تحت الحلة، فالموضوع صعب شوية. غير الفلتر هتفكه وهتطلع قطعة الملابس. قبل كده كنا عاملين فيديو لو في حاجة سد الفلتر او سد الصرف ازاي تطلعها. هسيب لكم برضو رابط الفيديو ده اسفل الفيديو ده، عشان لو عندك المشكلة في الفلتر تبقى عارف ازاي تطلع القطعة اللي ايه بتاعت الملابس اللي في الفلتر. لكن المشكلة اللي معانا اللي في الغسالة الاوتوماتيك دي ان في ملابس مشفوطة تحت الحلة بتاعتها، وانا هوريكم النهاردة ازاي تطلع الملابس باسهل طريقة. في كذا طريقة ممكن تطلع بيها الملابس، وحسب الملابس في نص الحلة في اول الحلة. هنشوف دلوقتي مع بعض واوريكم الملابس اللي الغسالة شفطاها وهنشوف هنخرجها ازاي. طبعا مفيش واحد يجي يقول لي هي الغسالة دي نوعها كذا عشان تطلع الملابس كده. اي غسالة اوتوماتيك شفطة ملابس هتعمل نفس الطريقة اللي انا هعملها دلوقتي. تعالوا مع بعض نشوف. هوريكم الملابس الاول واوريكم بعد كده ازاي نطلعها بسهوله. زي ما انتم شايفين احنا بعد ما فتحنا الباب هنبص على الحله. هتجيب اي كشاف او اي حاجه تنور بيها، حتى لو تليفونك كشاف التليفون، وهتبتدي تنور الكشاف وتبص داخل الحله. هتبص كده وهتبص الاخرام دي هي اللي هتبين لك اذا كان في ملابس تحت الحله ولا لا. انا عندي قطعه الملابس هنا في الجزء ده، زي ما انتم شايفين كده في قطعه اهي باينه من الاخرام اهي. بص الحته اللي هي ما فيهاش ملابس اهي تحتيها ابيض، لكن الحته دي اهي تهيألي باينه معاكم كده اهي. دي القطعه بتاعه الملابس. لما باجي الف الحله هي دلوقتي ثابته ما بتلفش مع الحله، لكن ممكن قطعه تانية تلاقيها شابكه في الحله وبتلف مع الحله. تمام، فانت لازم تفتش كده باي كشاف او اي حاجه. الناس اللي بتسأل وبتقول طب قطعة الملابس دي بتتشفط ازاي وتخش تحت الحلة؟ بتخش من هنا، من حوالين الحلة وحوالين الجوان، الحتة دي. تمام، هي اللي بتخش فيها الملابس وبتتحشر، ومع اللفة بتاعت الغسالة بتبتدي ان هي تخش تحت الحلة. اقول لكم اول حل، لو الملابس دي قريبة هنا في البداية ممكن تجيب اي حتة سلك تكون محملة شوية وتبتدي تعمل لها زي خطاف بنفس شكل ايه صباعي كده، وتبتدي تدخلها في الجزء ده وتشدها. لكن انا المشكلة اللي عندي قطعة الملابس في نص الحلة، فانا مش هينفع اجيبها من هنا. الموضوع هيبقى صعب، هضيع وقت على الفاضي وهتعب نفسي وبرضه مش هتطلع من هنا. طب الحل التاني، في ناس بتقولك فك الجزء ده اهو. الجزء ده بيتفك وتطلع منه قطعة الملابس. هقولك بلاش تفكه، عشان الجزء ده بيبقى راكب زي مشقبية كده، قطع بلاستيك وراكبة ليها مشقبية، وانت لو فكتها في الاغلب مش هتعرف تركبها تاني. فتعالوا مع بعض نشوف ايه الحل السهل اللي نطلع بيه قطعة الملابس من غير ما نبوظ اي حاجة. بس يا ريت لو انت لسه ما اشتركتش في القناة لحد دلوقتي انزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل الفيديوهات اللي بنعملها جديدة، وما تنساش دوست اللايك الجميلة. اول حاجة زي ما انتم شايفين انا لفيت الغسالة. اول حاجة هفصل الكهرباء بتاعة الغسالة، بعد كده هبتدي اقفل الحنفية بتاعة المية عشان هفك الخرطوم ده اهو. دلوقتي قلبنا الغسالة زي ما انتم شايفين بعد ما فكينا خرطوم الصرف بتاعها. تمام، وفكينا الخرطوم بتاع المية وفصلنا الكهرباء بتاعتها. هنيجي كده تحت زي ما انتم شايفين هتلاقي خرطوم الصرف اهو. الخرطوم الكبير ده، الجزء الكبير ده، دي الحلة اهي.
تمام. هي قطعة الملابس موجودة جوه هنا، فاحنا هنطلعها ازاي؟ هنطلعها عن طريق خرطوم الصرف. هتيجي هنا معايا، بص هتلاقي خرطوم الصرف ده ماسك بقفيز بمسمار اهو. هنفك القفيز ده كده. انا هويت المسمار بتاع القفيز، هبتدي اشد الحتة دي كده، الجزء ده اهو. بص كده اهو، قطعة الملابس فين اهي اهي. هي شبكة، هبتدي اسلكها كده بالراحة. تمام. لو لسه شبكة معاك هتلف الحلة بايدك. بص قطعة الملابس اهي. زي ما انتوا شايفين كده، هتبتدي تفضل تسلك الحتة دي، قطعة القماش دي او الملابس ديت، عشان هي شبكة عندي في الهيتر. في هيتر هنا اللي هو بيسخن المية شبكة فيه. هبتدي اسلكها كده واحدة واحدة. اهم حاجة حتى لو قطعتها ما تخليش فيه بواقي ليها جوه. اهي قطعة الملابس اهي طلعتها. ادي الهيتر، السيخ بتاعه باين اهو قدامكم. انا تقريبا في حاجة تاني كمان جوه. يا ساتر يا رب، شراب. هي حاجة ضايعة يا جماعة، هتلاقوها هنا اهو زي ما انتوا شايفين كده. دي اسهل طريقة تخرج بيها اي ملابس تحت الحلة. انتوا زي ما انتوا شايفين كده اهي الخرام بتاعت الحلة اهي، وده الجزء اللي ما بين الحلة. هنبتدي نركب تاني بعد ما اتأكدنا ما فيش اي حاجة تاني جوه. هنبتدي نركب الخرطوم ده تاني. تركبه كويس عشان ما يجيبش مية معاك، وتلاقي بعد كده بعد التركيب تلاقي مية تحت الغسالة، فهيكون السبب ده. فلازم تتأكد منه ان انت هتركبه كويس. بعد كده ركبنا اهو، ربطنا المسمار تاني وتأكدنا ان هو راكب تمام. هنبتدي نعدل الغسالة. بعد ما عدلنا الغسالة هنبتدي نركب خرطوم الصرف في مكانه تاني. وبعد كده هنبتدي نركب الخرطوم بتاع المية، الحاجات اللي احنا فكيناها في الاول. وبعد كده هتوصل فيشة الغسالة، وبكده تكون اتحلت المشكلة. ما تنساش ان انت تدوس لايك وتشترك في القناة كدعم لينا، ولو عندك اي استفسار اكتب لي تحت في التعليقات وانا هرد عليك بنفسي. اشوفكم في فيديو جديد في قناة اعمل بنفسك.